السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو ال partie الثالثة من السلسلة ديال فهم دروس ديال المعادلات ولا les équations بالنسبة للتلاميذ اللي غيطلعوا لسنة ثالثة إعدادي. Déjà درت partie 1 وال partie 2، درنا فيهم الدرس، حاولنا نغيزيميو هكا شوية، درنا شوية ديال التمارين باش هكا نحاولوا غير نفهموا la base ديال المعادلات. واليوم إن شاء الله وجدت لكم واحد السلسلة ديال التمارين، وحاولت نفرق، يعني كل exercice درت فيه واحد 4 ديال les équations، وكل exercice راه مختلف على الاخر، يعني كل exercice غادي يتريتي لينا واحد الحالة مختلفة من المعادلات. حنا غادي نحاولوا نخدموهم وغادي نشوفوا كل سلسلة اولا كل exercice ولا كل cas كيفاش غادي نخدموها، حيت même راهم معادلات ولكن راهم ما كيتشابهوش، كل وحده كيفاش الطريقة ديالها، واخا يعني les étapes راه نفسهم. يلا نبداو. عندنا l'exercice الاول هو الحالة البسيطة جدا اللي فيها عندنا فيها واحد l'inconnue، عندنا فيها معالم عادي، x راه بوحديتو، ما multiplié ما مقسوم على شي عدد، donc هاد ال cas هادي راها simple. كنا شفنا واحد ال propriété نعاودو نفكركم فيها. شنو قلنا؟ هادي ال cas الاولى x زائد a égale b، والحل ديال هاد المعادلة هادي هو x كتساوي b ناقص a، b ناقص a، يعني b غادي نجيبو حداه ال a وغادي نحصلو على x ديالنا شحال يساوي. والحالة الثانية قلنا انه x كيكون multiplié بواحد العدد، ياكو. Donc حنا كيفاش كنحلو هاد l'équation هادي؟ كنخليو غير ال x، b كنقسموه على a. a راه كان هنايا multiplié في x، فاش غادي يمشي للطرف الاخر غادي يولي في القسمة. حنا عندنا جوج ديال les cas ديال les exercices اللي غنخدمو فيهم هاد ال propriété هادي. Alors l'exercice الاول فيه x زائد 6 كتساوي 23، x زائد 7 كتساوي 14، x ناقص 3 كتساوي 6، ناقص x ناقص 4 كتساوي 2. Donc حنا غنحلو هاد l'exercice هذا. اول حاجة، اول قاعدة خصنا نفكروا راسنا بها شنو هي؟ Les étapes ولا المراحل باش نحلو واحد المعادلة كيف ما كانت. اول حاجة هي خصنا نجمعوا المجاهيل في جهة والاعداد في جهة. فاش كنقول بالجهة شنو كنقصد بها؟ كنقصد الجهة هادي والجهة هادي وتساوي بيناتهم. Donc انا يا اما نجمع المجاهيل هنا والمعالم هنا، اولا العكس، ممكن نجمع المعالم هنايا والمجاهيل هنايا، ياك. ثاني حاجة فاش كنبدل الطرف ديال العدد ولا ديال المجهول ضروري نبدل ليه الاشارة. ناقص 6 مثلا، هنا عندي زائد 6، الا ديتها لهاد الطرف هادي شنو غتولي؟ هنا عندي زائد، هنا غتولي ناقص 6. فهمتوني؟ غنحلوها وغادي نفهمو كيفاش. Donc هنايا شحال عندي ديال المجاهيل؟ عندي غير واحد، غادي نحطو ها هو. شنو غندير؟ غندير تساوي 23 بقات في بلاصتها من مورا يساوي، كانت déjà عندنا من مورا يساوي، حنا غنخليوها بلاصتها ها هي. 6 هي اللي غادي نبدل ليها البلاصة. فين غادي نديها؟ غنديها لعند 23، غنديها حتى 23، يعني غادي نبدل ليها الطرف. دابا عندها الزائد، فاش غتمشي للطرف الاخر شنو غيولي عندها؟ ناقص. فهمتوني؟ Donc x اولا نديروها هنايا، x شحال كتساوي؟ 23 نقصو منها 6 شحال هي؟ 17. Donc هاد x هذا اللي كنقلبو عليه راه كيساوي 17. صافي، هذا هو الحل ديال المعادلة الاولى. هذه معادلة بسيطة جدا ما خصكمش تغلطوا فيها. نجيو للمعادله الثانية اللي هي x زائد 7 كتساوي 4. نفس المعادلة الاولى ما كيتبدل حتى شي حاجة، تبدلوا لينا غير المعالم ولات عندهم قيمة مختلفة. غنجيو x راني خليتها في بلاصتها حيت انا كنقلب على x يساوي شي حاجة، غادي ندير x هنايا ندير تساوي 4، راني في بلاصتها غنخليها، انا ما غاديش نحركها، ها هي اللي غادي نحركها هي 7. 7 كانت عندي في الطرف الاول، دابا غادي تولي في الطرف الثاني، غتولي ناقص 7 حيت بدلت ليها الاشارة، ديتها لهنايا. Donc الا ديتها لهنا راه خصني نبدل ليها الاشارة، كانت عندي هنايا زائد 7، هنا غادي تولي ليا ناقص 7. Donc x شحال كتساوي؟ 4 ناقص 7 شحال تساوي؟ تساوي ناقص 3. هذا هو، ها حنا x لقيناه ديال المعادلة الثانية. غادي نجيو للمعادلة الثالثة، حتى هي نفس الحالة، عندنا x غادي نخليوها في نفس البلاصة، ها هي x تساوي 6، حتى هي راها غتبقى في بلاصتها ما غاديش نحركها. 3 هي اللي غادي نديها للطرف الاخر، ها 3 الا جيتي تشوف حداها شنو عندها؟ عندها ناقص، donc فاش غتمشي لهاد الطرف هذا شنو غيولي عندها؟ تولي عندها زائد 3. donc 6 زائد 3 شحال تساوي؟ 9. عندي هنايا المعادلة الأخيرة، ممكن هذه ديرونجيكم لأنها كاين هنا المجهول، حنا ولفنا أن المجهول كيكون عنده زائد، ولكن في هذه الحالة هذه عنده ناقص. كيفاش غنتريطيو هذه الحالة هذه ولا كيفاش غنحلوها؟ ناقص x غادي نخليه في بلاصتو، ما غاديش نقيسو دابا. 2 ما غاديش نبدل ليها البلاصة، راها في الطرف الآخر. غندي عندها 4، 4 شنو عندها؟ عندها ناقص، إلا مشات لها الطرف هذه تولي زائد 4، ياك؟ غنجمعو هادي نديرو ناقص x تساوي 2 زائد 4، donc 2 زائد 4 شحال تساوي؟ 6. انا ما كنقلبش على ناقص x، انا كنقلب على x. donc كيفاش غادي ندير نتخلص من هاد الناقص اللي لاصق ليا في ال x؟ tout simplement الا بغيتو تخلصوا من الناقص اللي عند ال x غتضربوا في الناقص 1. ها هي ناقص x نديرها ما بين قوسين مضروبة في ناقص 1 تساوي، مادام ضربتو هاد الطرف هذا في ناقص 1 حتى هاد الطرف هذا اللي هو 6 غادي تضربوه في ناقص 1. ها نتوما الناقص في الناقص شنو كيولي؟ كيولي زائد، و x في 1 راه هو x، اي عدد ولا اي حرف مضروب في 1، اي حاجة مضروبة في 1 راه كتساوي ديك الحاجة. دابا ها حنا ولا عندنا x، ومن هاد الطرف هذا غتولي عندي ناقص 6 tout simplement. ها هي. دابا غادي ندوزو نخدمو النوع الثاني ديال المعادلات، المعادلات اللي كيكون فيهم x لاصق مع شي عدد. donc كيفاش غادي نديرو نحلو؟ هو هاد ال propriété، ها حنا ها هو x لاصق معاه واحد العدد، كيفاش غنديرو نتخلصو من داك العدد؟ donc voilà donc 2 x راه غنخليها بلاصتها، ها هي 2 x تساوي، ندي المعالم في جهة نجمعهم انا في هاد الجهة، 8 راه بقات في بلاصتها، غادي ندي عندها 3، 3 عندها زائد تمشي للطرف الاخر غتولي ناقص 3، ياكو. زيد نكمل، 8 ناقص 3 شحال تساوي؟ غتساوي ليا 5، ياكو. دابا كيفاش ندير نتخلص من هاد الجوج اللي مضروبة في x؟ tout simplement غادي نشد هاد دابا هادي حتى هي راه غنديها للطرف الاخر، ولكن بطريقة مختلفة، ماشي كما كنا كنديرو قبل غنبدلو الاشارة، لا غتبقى عندها الاشارة ولكن غادي ترجع في المقام. شفتوا هنا جوج كانت مضروبة في x، ولكن فاش مشات للطرف الاخر ولات مقسومة، ولات على شكل قسمه، ولات في المقام. هنا كانت في البسط، هنا ولات في المقام. ها هي نفس الحاجة هنايا 4 x تساوي 8. هنايا عندي جوج الاطراف، ما عنديش شي زيادة، شي رقم هنا زايد شي رقم هنا زايد، donc غنطبق directement القاعدة ديال هنا. x تساوي 8، شنو؟ واش مضروبة في 4؟ لا. واش ناقص 4؟ لا، مقسومة على 4. و8 مقسومة على 4 شنو هي؟ هي 2. احنا حلينا المعادلة الثانية. دابا المعادلة الثالثة، المعادلة الثالثة تاني شنو فيها؟ 5 x نخليها بلاصتها، 15 عندي في الطرف الاخر غتبقى بلاصتها، ناقص 5 خصها تمشي لهنايا، اش غتولي؟ زائد 5، ياكو. donc 5 x تساوي شحال؟ 15 زائد 5 هي 20. donc x شنو كتساوي؟ x كتساوي 20 على 5. ها نتوما 5 كانت مضروبة في x، ولكن فاش مشات للطرف الاخر اللي هو مور يساوي ولات مقسومة، ولات في القسمة، ولات لتحت، فهمتوني؟ donc 20 على 5 شحال تساوي؟ 4. حلينا المعادلة الثالثة. مثلا هنايا علاش ما عطاتني شي عدد؟ tout simplement هذه الا قسمت 5 على 2 غتعطيني فاصلة، انا ما كنبغيش نحط الفاصلة، خصنا واحد العدد اللي يكون صحيح طبيعي من الافضل، فهمتوني؟ بقات لينا نظن المعادلة الاخيرة. اللي هي 2 x زائد 3 تساوي 15، 3 x عفوا زائد 3 تساوي 15، 3 x زائد 3 تساوي 15. نفس الحاجة، نتوما غنتبعوا نفس الخطوات كتشبه لهاد المعادلة هادي. هنا جوج ديال زعما هكا جوج ديال الحوايج، وكاين هنايا رقم بوحديتو. donc 3 x تساوي 15، 3 غنديها للطرف الآخر تساوي ناقص 3. شوفوا بحال هاد العمليات خصكم تخدموا بزاف ديال العمليات بحال هكا باش تقدروا تستوعبوا هاد القواعد، لان ما يمكنش نتوما من الدقة الاولى غتجيو تفهموا بحال هكا وتبقاو تجاوبوا على المعادلة بسهولة. لا، خصكم فهمتوا يعني تستمروا في حل ديال التمارين، بزاف ديال التمارين normalement باش يقدر هادشي يترسخ لكم في راسكم. 15 ناقص 3 شحال تساوي؟ تساوي ليا 12. هاني طحت في الحالة ديال x ماشي بوحديتها مضروبة، donc x تساوي 12 غنديرو على 3. شتي هنا كانت في البسط، هنا رجعت في المقام، فهمتوني؟ voilà 12 على 3 شحال تساوي؟ كتساوي 4. donc ها حنا حلينا المعادلة صافي. ما غاديش نزيد باش ما نطولش في la vidéo، ما يجيش طويل بزاف. غادي نخليو هاد les exercices الثالث والرابع حتى هما راهم حالات مختلفين، نخليهم la vidéo الجاي باش هكا نعطيهم وقت اكثر وتحاولوا نتوما تكونوا استوعبتوا هاد الحل ديال هاد المعادلات هادو وترسخات في راسكم الطريقة كيفاش تحلوهم. صافي، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش انكم تابوناو في القناة وديروا j'aime وفعلوا الجرس باش une fois نحط شي حاجة جديدة يوصلكم الجديد نتوما الاولى. bye bye.